يعني اللي حدعهم هم مجمريا مقع خلاي عمت مخوات من رقات الأنا ونتنا بصحوك ما بصحنا كولي فوت أقادامي عدل كاورا كوكيم لي توانا وانا من الأختات أنتو شريفو الإشتين زي تقال الله من إسينام بقدمي أقولو سلا حلفو حتصير حدا خلت دقيقة راح حسابي خجل كفتن مو كمتي توهالا زو كم عينة بروجرامات لعلو كل سراويتنا كم جمعنا في التشحي 10 سنة بزقن بالزي حدار حمشتي وقت تجمرو إذا وقزي 3 علامات نوقس بمقارنة كنا مكت فتنا كفتم مسارتاوي علاماتنا دمات حدا لعلاونتنا دمخواري لعلاونتنا دمخواري أبوتاتنا مسواتي خافلهم لازم هو عدي ما نم حيلي جزية وترخولو خجوت الناس لدي قبع زي على مازين أول لهم سنة حتنا بتاريخ دولنا حما الناس اللي تاريخ كي نحلف بدلنا عام كله مسواتي خافلنا كنا رجع جزء سنة قبعنا لما مكاتب معتنا لأنا ولتنا لما خوار سجاجرنا مالتي أبزي نلاولتنا مخوار خيدي كم تتوهلا أهاد تعطنا مسبوزح سجمن جن روحه حزبن أقدمن مسواتي أو تخفل مسواتي خفلن أكال أو لقدلهم أكال لقدلن لوز بركزي بزحنين لوز خن بزحن نعلو كله حي السراويتنا لدقورهم أبركتو بشمزي تاريخاوي أولاد دقم كم سجنكم يدلي إذا سراويت زي هزوا سراويتي درحها دحتو هزبي سراويت درحنا دحتو هزبنا كملس دوزا سلا دخنا هزبنا دقو ولدو بمخانه ممقدال له كل بدخلو سوف زلا وفاي موزيو دو دفيتو او غون سراويتنا خوينو حتوታት ህዝብ ትግራይ መሎም ክሳብ ድምለሱ ሕዚ ላይ ተመለሱ ብዙሓት ሕቶታት ኣለውና እዞም ሕቶታት እዚኦም ህዝቢ ከም ህዝቢ ላቐፅሉና ህዝቢ ከም ህዝቢ መንነትና ተኸብሩ ክኸዱ ዝገብሩ ብምዃኖም እዞም ሕቶታት እዚኦም ክሳብ ድምለሱም ሰራዊትና ድገብሮ ይኹን ኩሉ ምንቅስቃሳት ህዝብና ኣብ ጎንና የሎ ምምሕዳርና ኣብ ጎን ሰራዊቱ ኮይኑ ህዝቢ ሰራዊት ከም ሓደ ብሓደ ዕላማ ኣለና حتى راح هذا تقرأنا كنا رجع جزينا بزيد ما قلنا دلوقتي مخانا بزاجة تامزي كراجع جزلهم يفوتو نزل برنامج زي دلوا كلنا خبرت هذا بفلاي جنبار كاو تقرأ جون مديد جمرو ياوزي كاوزي جون مديد كلهم تفضلوا يوم كافت أساس شهادة كاو بالسي جمرو درجة ودرا يايو جون مديد كأنا العلي نزل كاوزي تفضلوا نزل زي كسام فزلات على سدلو تقرأ لاين بمخانو لو زبر كذي ما روح مثل دام صحنا بجون مدينة يا رمي اللي كله يدلي